يلا تحركوا، تمشيو، تمشاو، هبطوا. السلام عليكم حبوباتي، كي دايرين؟ صباح الخير، كي صبحتوا؟ انا راه دابا حيت عندي الصباح داكشي علاش كنقول لكم صباح الخير. كي صبحتوا؟ لاباس الحمد لله. انا راه دابا لي مع الدروج باش ما نطيحش، هابطين في الدروج. كي دايرين؟ اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير. يوم جديد و vlog جديد ان شاء الله. اليوم كما كتعرفوا اليوم هذا فكاين بعض، سمحوا لي انا درقتكم، كاين بعض الدول اللي كانوا عندهم la rentrée scolaire، mais بالنسبة لينا حنايا مازال ما علنوش على la rentrée scolaire. بالنسبة ليا دابا فانا غدا انا والوليدات، فكما قلت لكم حنا غادي اليوم غندير للدراري l'inscription ديال نوجدوا الوثائق، ماشي l'inscription. L'inscription غتبدا ان شاء الله باذن الله. هنا بالنسبة لينا هنا في الجزائر غتبدا l'inscription ان شاء الله غدا الاثنين، يعني le 4 le 5 سبتمبر. بالنسبة للثانوي كما كتعرفوا فاني بارطاجيت معكم قبل بان بنتي رانيا الكبيبره فهي خدت تحصلت على شهادة ديال التعليم المتوسط، ودابا غدوز ان شاء الله باذن الله للتعليم الثانوي. الدراري بلاتي غندوزو منا، روح trottoir trottoir ماريا يلا. ف قلت لكم كما كنقلت لكم هي غدوز للطور الثانوي، ف les inscriptions علنوا عليهم. Donc فاحنا هنايا غاديين انا والدراري غادي نديهم لهذا نصايب les extraits de naissance ليهم، ونوجد الوثائق اللي لازمه باش يديروا l'inscription مع les photos، باش هكا غادي تمشي رانيا ان شاء الله باذن الله. الا كتب الله تمشي غدا دير l'inscription، ويبقى لينا انس وماريا. ماريا كما كتعرفوا حتى هي خدات الشهادة ديال الابتدائي وغادي تدوز للمتوسط، فهي حتى هي غادي النهار اللي غادي يعلنوا على les inscriptions. حنا بالنسبة لينا لحد الان باقي ما علنوش على الدخول الرسمي ديال التعليم، يعني قالوا حنايا في المغرب يا اخي دخلنا le 4 غيدخلوا، بالنسبة لامريكا وداكشي دخلوا déjà، كندا حتى هما دخلوا، يعني الدول الاوروبية ان شاء الله حتى هما نهار الاثنين غيدخلوا. بالنسبة لنا حنا هنا في الجزائر باقي ما علنوش، قالوا لنا على ما قايلين le 20 اليوم التحقوا الاساتذة le 3، اليوم كان الدخول الرسمي ديال الاساتذة، وحنا كنتسناو دابا حتى نشوفوا واش غادي يقولوا لنا على التلاميذ. فلذلك غادي نمشيو دابا نصايبوا الوثائق ان شاء الله، وهانتوما معنا في vlog جديد في حوايج جديدة. وما تنساوش كما قالت لكم ماريا، هي ذكرتكم دائما دعموا القناة ان شاء الله، وديروا لنا like وديروا لنا subscribe وبارطاجيو مع الاحباب والاصدقاء باش تكبر القناة ديالنا. هذا فضلا وليس امرا، يعني من فضلكم بارطاجيو القناة باش يزيدوا les abonnés عندي. ماما غتوصل 300,000 كان ان شاء الله. علاش لا بنيتي ان شاء الله. اجي ندوزو مريم من هنا، عندك طيحي من تما ماري، بالك تغلط. هيا كاينين les escaliers parce que هنا درنا واحد ال passage هنا قريب باش اريدك ماريا. ماريا برك الطريق، ملي كتكوني مخرجه الدراري كتكوني مخرجه الهبال. اما لا كنقول لكم بقاو معايا، هانتوما خلاوها، هانتوما معايا. واخيرا بعد عناء طويل واحد ساعتين ولا 3 السوايع اللي جبناه هنايا باش جبنا الوراقي هما. واخيرا انس خرجنا من la mairie، صايبنا الوثائق، دابا غنتجهوا نمشيو نصايبوا les photos. يلا سيروا الدراري. احنا وصلنا لعند الفوتوغراف، هما قعدوا شعرهم باش غيتصوروا. ها السي انس فين جلس، الراحة. يلا سير بيهم، غيقعدوا شعرهم باش نمشيو نديروا les photos، وعاد ديك الساعة نشوفوا اشنو تاني مازال. شنو قلتي رانيا؟ طلقيه قاعدين من مشوك من الفوق، دبر راسكم. Essayez d'arranger vos cheveux ou passez directement parce que الناس راه قبل منا غادي يبقاو يتسناو. يلا vite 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 شويه. انا سخفت، عندنا واحد الحرارة ما نقولش لكم. عرفتي جلسنا في la mairie سخفنا، كان داخل بشوية بارد، ولكن ملي خرجنا برا ما نقولش لك. صافي c'est bon، صافي. هما العريسات وجدوا، حنا غندوزو. البارح دوشت لهم ودرت لهم brushing، وهي المهم بدات الاعمال الشاقه. عندي 3. J'ai fait 4، c'est bon. المهمة الثانية كملناها، درنا les photos للبنات، سالينا. دابا بقى غدوه ان شاء الله la rentrée تاع رانيا، غدير l'inscription ماشي la rentrée. Tiens انس، prends. اخيرا انتهينا هاد المهام، دابا غنمشيو نتغداو. واحد الصهد ما نقولش لكم. اليوم la journée مطرطقه، البارح سبحان الله كانت الشتا، اليوم فالجو سخون سخون سخون. الله يستر، دوز l'ambulance، صداع. عرفتكم ما كتسمع، والله ما على بالي بنتي. المهم دابا حنا غاديين متجهين جهة la ولايه. سالينا المهام، خدينا les extraits de naissance والوثائق ديالهم وخدينا معاهم les photos. بقى دابا رانيا غدا ان شاء الله تمشي دير l'inscription. حنا دابا غادي نمشيو نكملو. كنا مازال بغينا ندورو شوية ولكن ما قديتش في هاد الصهد، خفت ندوخ، كدوخني انا الشمس. حنا غادي نمشيو دابا لهذا ناكلو شي حاجة وهانتوما معنا. غادي هو غادي يجيب لنا la bouteille. وهنايا دزنا ال restaurant، صافي ما بقيناش قدرنا نزيدو، جا الصهد. نزيد واحد رجلين. الصهد الصهد، سخون الحال، الحال سخون ما نقولش لك. ماشي سخون. بركان جلسنا. الناس اش غتقول لينا؟ قريبه la rentrée scolaire. احنا في انتظار الاكل، انتظار هم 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 الكرش، هي اللي غدير l'énergie. صافي دي سخفت، ما بقاتش قد تنوض، ولكن ما نقولش لكم واحد الحرارة d'un coup seul coup يعني طلعت. احنا قدام climatiseur ولكن مع ذلك عاود لهم الرجيم. المهم احنا كنتسناو الاكلة جاهزه. ها الاكله، ها الاكله نونو. ماما. رانوش، رانوش خدات hamburger toujours، هادي خدات barquette de frites، تحبي les frites. Bon appétit les enfants. ماما صحيت. انس c'est bon. يلا خد torchon مسح la bouche. ماشي c'est bon. دابا نكمل. على بالي c'est bon زعما بنين، ماشي c'est bon tu as terminé. على بالي باقي ما tu n'as pas terminé. اما ريا nous sert الكازوز، يعني la limonade شويبس. الاول منهم انا. ال garçon هو الاول، حيت ثلاثة النساء قوامون على الرجال ولا كيفاش هاد القضيه؟ عندك يكون بارده، attention. بسم الله، بسم الله. Merci ma fille. ها bijoutier هي. غنشوف انس شنو شريتي. هانتي انس شنو شرا. ها شوف تاع الله شنو وراهم تيك توك. ها هاد العينين كيخلعوا. ها انتم ها شوفوا شنو جابوا ليهم. هاد السحيره داروها جديده، كيديروا فيها la fontaine في الليل. ودابا direction الدار parce que السخط، السخط صافي ضغط، انا يضرني راسي، خاصني نشرب Doliprane. يلا ماري داين tu contactes. حيدي حيدي داكشي من فمك، غادي يحبس لك. حيدي حيدي، هاك شد عينك، شد عينك قزع. صافي يلا نمشيو les taxis باش نطلعوا bébé، لان صافي نشوفوا الطاكسي اللي مالف كيدينا ما كاينش. ما على باليش انا طاكسي غنطلعوا parce que ما قديتش نمشي على رجليا، impossible. هنايا كما شفتوا معايا هنا فسالينا باتي غنطلعوا للدار، فكنضرب لكم موعد ان شاء الله vlog جديد ان شاء الله، وغيكون الدخول المدرسي نشاركوا معاكم ونشارك معاكم كاع. كاع اليوميات نتاعنا ان شاء الله باذن الله. كنقول لكم الى اللقاء وراكم دائما في القلب. Bye bye وتهلاو في روسكم وما تنساوش ال like وال partage، subscribe. الى اللقاء les enfants. Allez, bye bye، السلام عليكم.